اجي السي مومو، هذا المسلسل ديالك انت ودنيا باطمه ما بغاش يسالي لنا يا الثنائي المسخ. يا ودي مالكم ما بغيتوش تحشموا على حالكم؟ مالكم؟ اجي انت يا زعر القابسه، مالك على هاد العياقات ابو قرون؟ مالك يا ابو خنونه؟ دخل سوق راسك وقابل داك البرنامج ديالك التافه يا الحياد العتروس. اكبر واحد اللي ما كنحملوش فوق الارض هو خوتي المغاربة هاد زعر القابسه. اش هاد البرنامج انت اللي كدير لنا؟ واش هاد التخربيق؟ واش هاد الحركات اللي كدير نتايا؟ البرنامج ديالك باسل وخصك تعترف بها. كتجبد لينا ديك الهابطه، هذيك صفرت الوجه ديال دنيا باطمه، ديك اللي فيها 2 كيلو، واقفة مسكينه يابسة اكثر من الزمان، واقفة على جوج ماركيز، صاصيتها تقول انت ضربها مرض السل. في الحقيقة لا انت لا هي، غير انت خانز بالبرنامج ديالك وهي كذلك. هادي واسلم البناتريه. واش حسابك الماضي ديالك نسيناه؟ داك النهار، داك العام كتباوس انت والمراة ديالك في الشارع والمغاربة كيشوفوا قامه حقا، كتقول لهم راها سلمت. ده هو الاسلام اللي كتعلمها؟ لحيتك حرشه كي السيتة الصابون يا وجه الوسام الملكي يا ودي يا قمقم الحبس. البداية ديالك، الصغر ديالك، كنت شمكار، كنت كتشم السيليسيون، كتشم l'alcool، تبات برا في البرد والجليد. عندك يحساب لك راه الدواسه ديالك ما عارفينهمش يا الحازق. منين ما تقدش البز علاش كتولدو؟ المراة الاولى اللي ديتيها قالت لك انت غير حازق لاصق ودلايقي، كتدلق لصحاب الفلوس، صحاب المناصب. وقالت كانوا عندك جوج وليدات وما بغيتش تدخل لهم المدرسه، ما لقيت باش تقريهم. قلت ليها بكل بساطة قريهم في الجامع. منين ما تقدش المسؤولية يا الحويزق علاش غادي تزوج؟ انت مشوم ربنا خلقتنا، اش داك دير البز؟ كتعجبونا غير في البوزات، كتبانوا على المغاربة وانتم الحزقه كتضرب فيكم 190 في ال compteur يا الحامض. حتى اللي دايرك في ذاك البرنامج خصو السراف، جايب واحد شمكار ودايرو في البرنامج وحاطو كانه بنادم يا المدلقم. داك البرنامج ماشي ديال وجهك، حيت انت واحد الانسان مسخ، واحد الانسان خبيث يا وجه النعجه الشارفه. راه ماشي ديال وجهك داك البرنامج يا المبنت. شوف غير حالتك تعطي الخبر، راه غير الحالة ديالك انت لو كتشوف وجهك في المراية سيمانه ما تاكلش النعمه. ما حدك زايد في داك الخروطي ديالك وديك الهضرة الخاويه في البرنامج، والمغاربة غادي يكرهوك وربي غادي ينزل عليك المسخ. اجي يا لحاس الكابا، نهار المقاطعة غادي ضدهم، قلتي هاد المقاطعة هادي اللعب ديال الدراري الصغار. انت راك باقي دري صغيور، باقي عندك العقل ديال البز، حتى هو البز المبزبز يا بود لاقم يا الخوينز. انت بعدا كتكسب شي قيمه، وجهك صفر كيستدعى، لكن وجه الغبر راه ما عندك على من تحشم يا واحد المسخ. هاد بود لاقم اخوتي المغاربة خصكم ديري عليه croix، هذا ما صالحش نصنتو له كاع. هذا دليليق وخدام مع الدلاقه والحاسين الكابا، هادو هما من دوك الناس. هذا واحد من دوك الناس اللي كيدلقوا لسيدهم علي وعمهم اخنوش ولا لاهم سونترال. انا اللي بقيت فيه نتعجب اخوتي المغاربه، شكون اللي حطو في اللائحة باش يستافد من الوسام الملكي؟ بحال هذا البرنامج ديال هذا المسخ هذا اللي كنهضروا عليه هما اللي كيفسدوا المجتمع المغربي. طبعا بعد هذا البرنامج هذا نديروا له المقاطعه، نقاطعوه باش ما نبقاوش نسمعوا الهضرة الخانزه من عند هذا الخانز هذا. اي واحد اللي كيوقف ضد اراده الشعب راه بانوا عدد منهم، هادو ما خصكمش تنساوهم اخوتي المغاربه. ما كان لا منشط ولا منشطه، راه بانوا عدد منهم ماشي غير هو اللي شاركوا في المقاطعه، دوك ما غاديش ننساوهم. لكن بحال هاد الهويعه هذا، بحال هاد عفة الرجال وداك مسلم، هذاك مسلم داك ال rappeur اللي كيقول لهم انا فنان، كيقول لهم انا راجل مهم، المهمات الصعبه، دو كل شيء ما تنساوهمش كاملين، ديروهم في الاول السطر. انت يا دنيا باطمه لاعبه لنا دور البريئه، انا في الرضاعة ما تمشيش تسقري وتدخلي جواك رجلي انت راه بقر عندك ما يدار كاع، زعما ما لقيتي ما ديري بالك غير هاد المسخ. ولكن المسخه كتجاوب المسخ، حتى هو راه مسخ اكثر منك، راك من الدقان حيت ما غاديش نحل لك الباب. ويا الجوع يا الغبن، انت شاط عليك الخير تتحلي الباب على عباد الله؟ عمرك حليتي الباب على شي مسكين ولا شي واحد ما عندوش؟ يا المدلقمه يا الهابطه يا عيفه النساء يا الخوينزه يا مو الواغش، كنتي ما كطلعي لشي سهره ولا شي حفلة حتى كتولي كلك éponge، تولي غا سداري ديال البصمة. البصمة يا دنيا باطمه البصمه، ما نجي ندير لك شي بصمة وكتقولي طلع لينا في الراس الاعلام الحامض. او كشتي الحموضيه اللي كتعطي منك يا دنيا باطمه، او كترام هادوك البيطان ديالك خصهم lavage يا ودي يا مو ريحه يا خنزه الريحه. يا خانزه البيطان. هي دنيا باطمه لو كتذكر الايام ديال الواد الحار فين كنت في الاول مك الكوافور منين جلست معاه مسكين وقلت ليها ودي واش كتهلا فيك دنيا باطمه المشهورة؟ قال لك والله ما تعتقك حتى بكاس الماء. هاك عاد دقي انت، يدق عليك شي حد وديري فيه الخير. محسنة رجليها ديال المعيزات. انا الاسرار ديالك كلشي عطاهم لك، عطاهم لي عمك كوافور. عتقي تهلاي بعدا غير في عمك، ديري فيه الخير. بلاصة باش تشري داك l'éponge، ديك الفلوس اللي ديري بها l'éponge ديريها عطيها لعمك، سرزق فيها الله يعيش بها. داك l'éponge عطية له يدير به السداري، يجلس عليه بعدا وتجيه الرطوبة ويبقى يعطيك دعوه الخير. انتي ودوك خواتاتك سلعه وحده، تبارك الله عليكم. انت تبليتي بالغناء وهما تبلاو بالشطيح والرقيص. قلة الحياة. ذاك النهار اختك خارجه لنا في واحد الفيديو كترقص فيه، انا فرحانة براسي. اللي كديري العمرة غير فرحي براسك يا البايره، غير فرحي براسك يا المطلقة. تلقى فيك الخير كاع ما يسمحش فيك ما يطلقكش. ولكن راه اختك راه دبرت لك على الخليجي اللي غادي يجي مول الدراهم، مول الجلدة ديال البوطه. دوك كروشهم كبار، واخا ما كيعرفوش l'amour بزاف ولكن كروشهم كبار، الفلوس بابا. لكن انت على كيبان ليا كتوزني ما توزن بيبيه، الا مشى تجلس عليك غتغوتي غادي يسمعوك مراكش. هذا منين عماك الله، شوفي شي واحد في la taille ديالك باش تجي معاه. انا عارف علاش طلقك ذاك السيد، طلقك لقاكم عائلة ديال الشطيح غير ديال الرقص. يا واحد العائلة كتجي في الصف الاول في الشطيح والقصاير والفيديوهات الخانزين. فين غادي يزيد الا كانت عنده كرامة وراجل كيحشم؟ راه ما يقدرش ياخذك انتيا. القاكم كتديو رقم واحد في تحراك ال carrosserie و l'éponge. العاره دنيا باطمه، فيقي مع الصباح وديري لنا واحد التصويره وصيفطيها لينا، بغينا غنشوفوك الصباح كي كتصبحي. باينة كتصبحي مكرفصه بحال اللي كنتي شاده طريق اكادير. هي دنيا باطمه ملي كتكثري المكياج وجهك كيبقى يتباقص كي الصينية ديال الالومنيو، ما كتبقايش بنادم يعني اللي كاين غلاي ديال ال inox. دابا بقى لك غير مومو كتخرجي تعايري انت وياه. الزبله كدور على بنت عمها 40 عام في البحر. يبان ليا داك المسخ لا انت لا هو، كلشي مشيتو في كروسه مطرقه. جي المسخ انت تزوجت باسبانيوليه وداخل بها هنا للمغرب، كديروا بوشابوش في الشارع. الله يمسخك. بلاك الله بعدا بقى في اسبانيا عيش معاها تما حيت عندهم داك الشيء عادي. ولكن لو كنت مأصل ما غاديش دير ديك الخدمة هذيك. شوف السي مومو، هادو راه العواشر وهذا رمضان جاي، خلينا من دوك البرامج الخانزين ديالك. هاد الشهر هذا راه ديال العبادة وديال الصلاة وديال التراويح. رسالة كنوجهها كاع لصحاب الاعلام القنوات، هذا راه كيقولوا له شهر رمضان شهر ديال العبادة، خليونا من هذاك الخوال خاوي وداك الخنز. رجعنا دنيا باطمه اليوم في واحد الفيديو كتبكي انا مسامحاكم، وما كتقولهاش حتى بالمغربيه، قالتها لينا بطريقة خليجية. الله ينعر اللي كينكر نسبو، لا من الهضرة ولا من اي حاجة. وطلقه علينا شعرك. الكذوب ديالكم نتوما فوقاش غادي تساليو منهم وتوليو تقولوا الحقيقة تهضروا نيشان؟ دنيا باطمه معروفة عند الناس، عند المغاربة كاملين، مجوعفه، الا حزقتها يحسب الصرف طاح لها كتبقى تشوف مع جنابها. معروفة ما فيهاش الخير، معروفة كتفيش بزاف، كتقول لهم انا كنعيد بربعه ديال الحواله حيت العائلة كبيرة. معروفة عند المغاربة كتقولي لهم انا كنربح 120 مليون، وكتكذبي على المغاربة وكتقولي لهم في الدول الخليجية كيموتوا عليا، كيعيطوا لي السبوعات ديالهم الاعراس ديالهم، الا ما حضرتش دنيا باطمه بحال اللي ما عندهمش حتى شي حاجة. دنيا باطمه اللي معروفة عند المغاربة كتخرج في الفيديوهات وكتحاول تستفز الناس الاخرين، وما كتسجل شي فيديو حتى كتعمر وجهها بالماكياج، كتولي كي البوبويا. وعلى هذا الشيء راه حنا ملينا حنا من هذا البهتان ديالك دنيا باطمه. يا رجلين طيره بقرية الهابطه، لا زين لا فصاله لا نواد بكري. السمعة دنيا باطمه، هذاك الوجه ديالك اللي كل مرة داهناه وكل مرة غادي ديري له العملية التجميلية، والله وضليت بدليتها 100 مرة. وجهك داك الشيء هذاك ما طحنت خيره، هذاك الشيء اللي عندك غير ضايبيه وحمدي مولاك. انه كنشوف انت كديري العملية وهذوك اللي جالسين حداك دايرين الكمامة، انا عارف بانه الريحة كتعطي منك خانزه. يعني مصنه بعدا ملي كتمشي ديري العملية سيري للحمام ونقي راسك وديري ريحه زوينة عاد سيري. الناس دايرين بيك ودايرين الكمامة، وعلى من كدل هذه؟ كدل على الجراثيم اللي في وجهك. بدي كنتمنى شي نهار نتلاقى بك دنيا باطمه، كوني يلاه فايقه من النعاس وندير لك واحد التصويره ونوريك لخوتي المغاربة. ها هي دنيا باطمه الحقيقية، هذه هي شنيوله بدون نفاق تاع دنيا باطمه. خارجه في واحد التصريح. بعدا منين كتبغي تفيشي على المغاربة وكتقولي لهم انا هي احسن فنانة في هذا الجيل، مني انا ما كاينش. في اخبارك باللي المغاربة عندهم الحاجة الحمداويه احسن منك، فنانة اللي ما كدير لا éponge لل carrosserie لا والو. وانا اللي كنخمم لك فيه هو ها الصيف جاي وغادي تكون عندك الخدمة، وحسن عون دوك الناس اللي غادي يخدموا معاك ويكونوا حداك في الكواليس، حسن عونهم وانت الريحة كتعطي منك خانزه يا واحد المبهدله. بقاي تمشي تحمي وديري الريحة زوينة عاد سيري للسهره، ولا ديري معاك الريحة في ال sac منين تشوفي ريحه الخنز تعطي منك ديري الريحة باش تلف. الناس كانوا حداك في الكواليس قبل ما تطلعي للخشبه، الريحة قال لك كتعطي دنيا باطمه السم. غا بغيت نسولك واش كتاكلي الجيفه ولا سمو كتاكلي؟ علاش الجلد ديالك تلوت ام قصدرت الوجه؟ وديك امك مسكينه ديك الحاجة ما عمرها شي نهار جات وقالت لك نعلي الشيطانه دنيا، سمو هاد الشيء اللي كديري فيه. امك اللي كتحكم زعما في الدار وهي اللي صايقه السفينة، لكن انا عارف لو كان باك اللي كيحكم كاع ما ديريش الفضايح لا انت ولا خواتاتك. انت شوية الفضايح مع مزوجه وكذا، راك اراي لي خواتاتك اللي كيسجلوا الفيديوهات كيشطحوا في القعدة لابسين اللبسه فوق الركبة. ايوا يا المسخ يا ودي. الوالد ديالك مسكين الله يطول له في العمر، راه بحال الديكور، بحال شي اصنام حاطينه فوق الفيترينا، ياكل ويزبل وجالس، يبغى يشطح ولا يردح ولا يطلع ولا يهبط.